الاخوان الاخوات، السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد هذا. اليوم حنا في يوم الجمعة، اول حاجة جمعة مباركة، تدخل عليكم جميعا بالخير والصحة والسلامة. في هذا الفيديو هذا غادي نكملوا التتمة ديال الفيديو اللي قبل اللي شفتوه في القناة ديال اثمنة ديال الرحلات البحرية للمغرب، اللي شفنا فيه الرحلات عن طريق ferry و Intershipping من طريفة لطنجة ville ومن طنجة ميد لطنجة المتوسط ومن الميناء طنجة المتوسط ومن الجزيرة الخضراء، من الجزيرة الخضراء طنجة ميد ومن الجزيرة الخضراء للسبتة. اليوم في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا ان شاء الله تتمة، غادي نشوفوا من سيت، غادي نشوفوا من مارسي، حيت كاين حتى من مارسي يعني البواخر. ولا شفت الفيديو ما طويلش، غادي نشوفوا حتى من جينوفا، يعني من ايطاليا. بقوا معنا باش الفيديو ما يجيش طويل، وخلوا عافاكم تشجيعات باش الفيديوهات ديال الرحلة للمغرب يلقاو واحد الاقبال شوية ويلقاو مشاهده ويتفرجوا فيهم الناس ويعيشوا معنا ديك اللحظة ديال السفر والاجواء والروتين ديال الطريق وبزاف د الحوايج. واليوم على الذكر غادي يجي الاب ديالي، نقد ندير لكم شي فيديو، فهمتوا؟ يعني الا شفت بحال هكا نقد ندير لكم شي فيديو ديال المجيء ديال الاب ديالي هنا عندي باش يعاونني ان شاء الله في الطريق، حيت باش تمشي بوحدك كتكون شوية القضية صعيبه، يعني الوناسه في الطريق وهذا راكم عارفين، الناس اللي مجربين هما اللي غادي يعرفوا. يلا خليكم معنا وندوزو للحاسوب كيف ما العاده. اذا غنبداو على بركة الله. كيف ما كتشوفوا معنا هنا درنا GNV، غادي ندخلوا لل site الرسمي ديال GNV، ديال الباخرة GNV. دايرين ناقص 40% réduction. شوفوا هاد 40% كي دايره. غادي نجيو هنا، غادي نديرو غير aller simple، ما كنبغيش ندير aller-retour باش عشان الناس ما تخلعش. الثمن ديال aller-retour ماشي هو aller، حيت عاوتاني راه ما كينقصوش بزاف. الا كان شي عرض فيه aller-retour وشتو نتوما يطلع لكم رخاص، ديروا aller-retour احسن. غنديرو سيت طنجة، نديرو شي نهضور شي من بعد ان شاء الله. la date، حنا اليوم باش تعرفوا، حنا اليوم نهار 7 juillet، يوم الجمعة المبارك. 7 ما كاينش، نشوفو من 10. Continuer، نديرو السيارة. أول حاجة كنبدا بالسيارة والشخص، كنشوفو شحال الثمن ديال السيارة والشخص، شحال كتكون السيارة. Hauteur، كندير داكشي standard، فهمتي؟ يعني راه مكيكونش شي اختلاف الا كانت عندك شي كرفانة ولا طوموبيل كبيرة ولا الريمولك عندك زايد، ماشي كيقد يكون شي اختلاف. نديرو chercher، 680 اورو، وهذه حاجة طبيعية، راه الصيف هذا، يعني اثمنة تكون طالعة. بحال هذا كان يعني في شهر 1، 2، 3، في الاشهر العادية، يعني ماشي ديال السفر، كيكون ب300، 250، 260. دابا راه اكثر من ال double، يعني حاجة عادية. وفيها غير fauteuil، يعني ما فيهاش ال chambre ديالك ولا. هاي 681، 680، هادو هما les offres. قالك زعما راه ناقصين هاد الثمن وناقصين. الا زدنا لقدام، cabinet، يعني الا بغيتي chambre، هانت 970، suite 1214. واخا انا ما كنحبش هادشي ديال ال suite وكذا، بس انا ما عنديش، فهمتي؟ يعني واخا يكون fauteuil، ولكن اللي عنده الولاد وهذا يعني غادي توجب عليه، فهمتي؟ يعني الا ما لقى ما يدير غادي ياخد واحد ال cabinet ولا 1000 اورو. يعني شخص، بالنسبة لشخص طوموبيل، يعني راه كنهضروا على ما معاه لا ابناء لا والو، راه يقد يبركب بوحدو، ماشي fauteuil، راه تا هو مزيان. ماشي 1000 اورو، راه différence ديال بصح، 600، 900، 1800. يعني هادشي كنشوفو غير شخص واحد، يعني راه صراحة غالي بزاف، غالي. يعني باش تمشي aller-retour طلع لك بواحد 1500 اورو ولا، يعني راه قاصحة بزاف. غنبدلو، غادي نديرو هنا deux enfants، نديرو جوج كبار وجوج صغار. يعني كيف ما كتشوفوا، فزدنا اشخاص، الثمن بقى تقريبا 600 اورو، ولكن هذه في شهر 8. نشوفو قبل 600، 746، يعني ما كاينش شي différence. بالي انا قلت غادي نزيد واحد ثلاثة الاشخاص اخرين، غتولي واحد 2000 اورو ولا 800 اورو. يعني هنا في شهر 7 غالي، حيتاش فهمتي صحاب الطيران، صحاب الرحلات البحريه، هادو كاع الشركات كيعرفوا واش كيديروا وكيستغلوا الفرصة في فوقاش ديال الصيف، فاش كتكون القضية خدامه عندهم، كيعرفوا عليهم الطلب، راه كيطلعوا الثمن. وهذه قاعده، الا كان الطلب كثر من العرض، راه ديك الخدمة راه كتطلع في الثمن. 1300، 1300، اذا 1370 اللي بغى يمشي في شهر 7. هادو من الاشمين، 1300، 1300، كيف مشوا 1300. بغيتو شهر 8، غادا طيح حتى ل 600 اورو، يقدروا يمشيو اربعة الاشخاص. غادي نشوفو هنا، نديرو ثلاثة ثلاثة، يعني ديما كندير هاد اللعبة ديال ال max، يعني شحال الثمن يقد يوصل، يعني ستة الاشخاص. 1700، 1765، 1849، 1849، يعني من 10. يعني في هادي انا لاحظت ماشي اثمنة موحدة، يعني ماشي ثمن unique، يعني زعما اللي اليوم غدا بعدو. يعني كيف ما شفنا في الفيديو اللي قبل، ferry اللي كيمشي من اسبانيا الخسيراس ومن طريفة، راه كيكون واحد الثمن موحد، 190 اورو، 190 اورو، كيف ما 190 اورو اليوم، 190 اورو في الشهر الجاي، يعني كيكون ثمن. هذا لا، هذا كل ما بعدتي كيبدا ينقص، 1600، 1264، 1264. المهم راه في نفس الوقت اللي بغى يشوف شحال الكابينة، 1800، 1000، يعني غادو كينقص. هانت يعني في شهر 8 راه كينقص. هادي بحال الشكل الرحلات الجوية كيكون بحال هكا، حتى هي في شهر 8 كنا لقينا اثمنة طاحت، 813، 702 بالنسبة لستة الأشخاص، 702. ولكن شحال يبقى ليك غادي تمشي؟ ماشي اللي كان غادي يمشي في النص ديال 8 ورجع في النص ديال 9، ممكن، غير هو كتكون الدراسة تبدا وكلشي غيبدا. يعني هنا أكثرية ما غاديش يكون intéressé باش يهبط بالسيارة، يعني أكثرية يهبط voyage بال vol. غادي نشوفو الآن سيت الناظور. كاينة من غدا الناظور كتكون طايحة في الثمن، غنشوفو 1400، 1600، 1300، يعني كيحطو أثمنة بحال بحال. يعني الصيف هذا راه 1000، يعني هادي ستة الأشخاص باش تعرفو، ثلاثة كبار ثلاثة صغار، 1039، 654، يعني هذا أرخص من الآخر. مثلا هادي تقد تلاق مثلا شي ناس على حساب الاستعمال الزمن ديالهم في الخدمة وهذا وكيفاش غيشدو العطلة ديالهم، يهبط ب654 ستة الأشخاص مزيانة. اللي كان يبرك شي شهر ولا 600 أورو، إلا بغى شي سويش 1000، هذا راه رخص. كابيني 845، هنا 786. صافي هنا كيبدا يطيح، حيت عارفين نمشي لشهر 10 وهذا راه غادي تبقى شمينة رخيصة. ندير بحال هكا دغيا على السريع. ولا سبعة، ستة الاشخاص. واش كيكون différence ما بين صغير كبير؟ يعني تقريبا بحال بحال، كيحسبوها كيف صغير كيف كبير. هانتوما كيف 697، 700، يعني عطيتكم غير فكرة. يعني كيف ما مثلا شخص كبير راه كتحسب بشخص صغير نفس الثمن. هانتوما يعني راه الثمن اللي شفنا في الاول تقريبا. الان غادي نديرو جوج ديال الاشخاص وجوج ديال الاشخاص، نشوفو شحال. نرجعو شوية اللور. هذا سالا. اذا راه الناس في هاد الوقيته كيهبطوا بزاف. دابا حاليا اكثرية الناس عيدوا هنايا، دوزوا العيد هنا، ودابا عاد بداو كيهبطوا. 1200، 1062، 1062، 973، أربعة الأشخاص. يعني شهر 7 اللي غادي يمشي غيريح شهر ولا غيريح شهر والزيادة 973. يعني الناظور طايح في الثمن، الناظور طايح على طنجة ميد، يعني واخا هي زايدة المسافة غادي تكون مزيانة أكثر. الناس اللي في نواحي ديال الناظور، الريف وهاد البلايص هادو اللي ساكنين تما، تكون قريبة ليهم. وتحية للناس ديال هاد المنطقة هادي. 488، يعني ثمن هنا طايح كما كتشوفوا هانتوما نهار 9، على عكس la ligne ديال اللي كيمشي لطنجة ميد راه زيد في الثمن. بحال كتقول طنجة، بحال كتقول الخسيرة طنجة ميد وطريفة طنجة، يعني بحال هكا كتكون طريفة ديما زايدة. يعني شي هنا راه طنجة ميد ديما زايدة على الناظور. غادي نبدلو الآن، اولا قبل ما نبدلو نديرو دغيا شخص واحد، شخص واحد. يعني هذا زعما راه قرب يسالي 700 اورو، يعني تقريبا راه بحال طنجة بالنسبة لشخص واحد، حيت السيارة هي اللي عليها الأهم، السيارة هي اللي كتهز الثمن وهي اللي غالي، راه ماشي البلايص. 600 اورو، 548، 548، 503، 450. يعني هنا ثمن مزيان، يعني كيف ما كتشوفوا 254 اورو. مثلا الا كانوا الابناء مقاطع عليهم déjà في الطيارة بواحد الثمن زوين، يعني كيف ما كنت وريتكم كانوا رحلات يعني عاد ب40 اورو، 35، 50 اورو، فهمتي؟ والواحد يهبط بالسيارة ديالو لراسو، يعني ما تكونش ديك التسخسيخ هذا اليومين ديال الطريق بالنسبة للابناء وهذاك يكونوا ما يقدوش، راه يهبط بحالو هكا. هانتوما يوصل عليهم في، يعني يهبط السيارة هو السيارة يطلع الثمن مزيان، طلع مزيانة. هنا زادت رخاص. الآن غادي نشوفو من إيطاليا إيطاليا في كتمشي لهنا وكتمشي لجينيس، يعني يا جنوفا. إذا نديرو إيطاليا جنيف ونمشيو لطنجة، نشوفو الثمن شحال بالنسبة لشخص واحد. يلا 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 تلقونا. اذا فاش كتكون هابط المغرب راه فهمتي، يعني راه الواحد كيكون فرحان وكيهبط ونشاط والعكس، يعني فاش كتكون راجع يعني راه احساس ما كيبغيش اي واحد من الجالية المغربية، راه ما كيبغيش هاد الاحساس، وراه غادي يعرف هاد الاحساس غير الناس اللي عايشين ومتغربين. فاش كيبغيو يرجعوا كتكون شوية قاصحة، ولكن عندنا ما نديرو. المهم على الاقل واحد كيبدل الجو، كيهبط، كيشوف العائله، كيشوف البلاد. ما عرفتش علاش ما بغاش يعطيني. اذا كيف ما شفتوا 656 اورو، يعني ثمن مزيان ومن ايطاليا، يعني كنا مسافة اكثر. 656 اورو، 695 هادي شخص واحد باش تعرفوا، يعني باش نتوما باش تشوفوا الناس من 10 وانت طالع راه كاين طلب كبير، الناس غيطلعوا. ها نتوما يعني هذا رسالة 13، يعني هذه الوقيته اللي نهبطو فيها حنا ان شاء الله. 733، 733، 772، يعني شلنا ايام قبل اللي رخاص، وهذه 694، هذا سالة 772، هذا سالة، هذا سالة. يعني بالنسبة لهاد الناس اللي كيهبطوا بحال هكا في ال GNV من يعني trajet ات بعاد، يعني من فرنسا ومن ايطاليا، من الاحسن تقطع في الموقع في ال siège ديالهم، من الاحسن باش تمشي تكون ضامن الرحلة ديالك وكلشي. اما من اسبانيا راه كيف ما قلت لكم راه واخا تمشيو تما تقطع ما كاينش مشكل، حيت الرحلات يوميه، ما كنهضروش على رحله في النهار او لا، راه كنهضروا على رحلات يوميه، يعني واحد 10 الرحلات او 12 رحله ما بين Intershipping و Ferry، ولا زدنا حتى الشركة المغربية Morocco 656. يعني نبدلو الان نشوفو جوج 1138، 1266، هادي في شهر 8، 1266، 1300. يعني بالنسبة للعائلة يعني الواحد خصو يعول على ما يفوق 1000 اورو، يعني خصوصا كان يمشي في شهر 7، يعني 1200، 1300، 1200 كيف ما كتشوفوا. يعني هادي ما كنهضرش على cabine ولا suite، هادي راه كتكون زايدة في الثمن. 1200 يعني شو قريب، يعني هادي راه جوج كبار وواحد صغير. الا درنا ال max 3 3، يعني كيف ما كتشوفوا 1900، 2000، 2000، يعني الله يحسن عوان قاصحة بزاف. يعني aller-retour 4000 اورو كتكون شوية قاصحة. يعني الى الواحد مثلا ضربها طريق، يعني حتى لاسبانيا هابط فهمتي، يعني ما عندوش مشكل، هابط وداير بحال المسارية في الطريق راه طلع لي ارخص، يعني 4000 اورو ما طلعش لك الطريق 4000 اورو aller-retour. يعني راك شو الرحلات قلت لكم 300 حتى 350 اللي كانوا 6 الاشخاص من اسبانيا، الا كان aller-retour واحد 700 اورو ولا كتطلع لك بقل، نقولوا حنا 700 اورو، عندك واحد يعني المازوت ما بين aller-retour واحد 600 اورو، حنا نعطيو كاع راه عندك واحد 1300 ولا 1500 كاع، راه كنهضروا على اكثر من ال double اللي زايدة. يعني واخا هي غتبقى ما غاديش تسوق، ما غاديش تمحن في الطريق، ولكن نتوما كتشوفوا. اذا الشيء كاين، درنا جنيف طنجة، جنيف سميتو. نتمنى الفيديو يكون كان عجبكم باش ما يجيش طويل بزاف، ولا كنتو باغيين تعرفوا اكثر على الرحلات خلوا لي في التعاليق، حيت انا ما بقاش ليا بزاف ان شاء الله، وغادي نتحركوا ان شاء الله من فرنسا في اتجاه في الوجهة ديالنا نحو المغرب، البلد الجميل واللي بالنسبة لينا احسن بلاد في العالم، واخا فين ما مشينا كتبقى بلادنا هذيك وزوينه، وفيها يعني فيها النفس ديالنا تما، وفيها الجدر ديالنا تما، وفيها الاصل ديالنا تما. يعني واخا ما عادش فين نمشيو، فاش كندخلوا لبلادنا كنحس بواحد الاحساس اللي ما كيتوصفش، واحد الاحساس كترتاح ديال بصح، وهذا الاحساس هذا غادي يحسوا به كاع الناس اللي مغربين وكاع الجالية المغربية. تحياتي لكم وتبارك الله عليكم، نتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.